ما كان والو، ما كان والو وليدي، ما تزعفش ما تزعفش. ما تزعفش. ها نهار تكون وراكوني وقولي ما تزعفش. شوفي فيها، طلعي راسك. وين ها؟ كنتي هضري، ما درتي والو. ها وخرجي. يما ما تخليكش، يما ما هضري. والو. يعطيك الصحة، de toute façon معاك ما نخافش. En plus على بالك العشية نروح عند عجوزتي دوك تغزل واحد المغزلة، على بالك غير تشوفك مشطي ولا طيبي هكذا. انا بقيت ما نعرفش نطيب. مساء الخير. C'est la deuxième fois نرطي الماتش على جالو. كرهت خطرة هذه ما مسيتش من بعد حبسو. لو كان دخلتي بكري ما يصرى والو. يا ورحمة باباك اللي راهو تحت القبر، غير كي يجي خوك نقول له باللي راكي مع ديتنا وتشوفي هو ينطقك. يما روحي روحي قولي له ما تفكش تخليه يدير مشي يحب. مساء الخير. دخلت الاخرى؟ ايه وليدي راك جيعان. قولوا لي موش ندير الحليب. دوك نروح نوجده لك. هو ما يوجدوه. خلي انا نروح. خويا واش راك؟ ناكل لك سرعة. قالوا لي قعد سمانه. وحده نعرفها تقرا معها في la fac. نديني. منينة عندي هضرة معاك. دقيقة نكمل لها. ايه هنا كنت ياك. حميد وليد السي قدور او حط عينو عليك وهضر مع خوك، وانا يا دوك برك تلاقيت مع مو في ال marché، اما راه بالطبع على الكيف. حميد؟ شكون حميد؟ ال voyou ولا اخينا؟ شحال من واحد قصدك وما حبيتيش. كنتي صغيرة قلنا معليش، بصح دوكا راكي كبرتي. مانيش حابة. واش راح ندير معاك يا بنتي؟ مانيش حابة نتزوج، راني حابة نقعد مع البنات. نبيلة قولي لها. اختك ما عنده ما دخلها، راني معاك انتيا. شوفي الزواج فرض، والمراة لازم دير الدراري وتربيهم على واش قال ربي والنبي. مالا انت ما قصديهاش كاع. علاش؟ كيما باباكم ما عطيتكمش كل شيء، ما ربيتكمش، ما وكلتكمش، ما لبستكمش، خليتكم ضايعين. ما عطيتيناش لينا، عطيتي لوليه. حنايا والو. شوفي كيفاش انا عايشين، نخرجوا من ال chambre غير كيما يكونش هو هنا في الدار. ما تدواش بال bon، مديتي له كلش ليه ماشي لينا. رحمي على خوك، لو كان ماشي هو كيما باباكم امونكم يديو كل شيء، الدار الحانوت كل شيء. على بها تخليه مساكنه كيما حب، عايشين كالفيران، الضو ما نشوفوش، كي نتنفس نخاف يسمعني. كي يرجع خوك للجزائر يدير لها ربي تاويل. مانيش حابة نتزوج، راني حابة نقعد هنا، مانيش حابة نروح عند الناس. شوفي نخبيوك هنا في ال chambre وواحد ما يلقاك. ايه هنا ما يلقاونيش. قلت لهم يستناوني حتى نرجع، سيد الناس ملاح. ما عليه نستنى. دراهم تاع la robe تصيبهم فوق فريجيدار، يكفيو normal. بقى على خير، طريق السلامة وليدي. فاهمة؟ لا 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 ما تقولوش، لو كان تقولو قتلني. اها اها صارت الليالي ماذا قسيت، هطلو دموعي وبكيت، خبيت سري وكميت، هذه قصتي في الحب. أنا في الحب ماذا عديت، صارت الليالي ماذا قسيت، هطلو دموعي وبكيت، خبيت سري وكميت، هذه قصتي في الحب. أنا في قلبي في الحب ندرى، اي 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 اي، لقيتها بات الدرا، اي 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 اي، ملكتني وسكنت قلبي، خليتها بحبها نسبي. ربي يا عالم ربي. يمينة يمينة خرجي. وعلاش يمينة؟ دوك تجي تحشم بزاف، راهي توجد في روحها. جا نحوسو على مرا لوليدنا ماشي على بوبيه. دوك نروح نجيبها لكم. يمينة يمينة حلي الباب يمينة، والله اليوم خوك غير يقتلك. يمينة على ديري لي هكا، علاه وخري عليا انت يمينة. يمينة يمينة، ويلي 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 على تبهديلة، ويلي دايما بناتي هما اللي يبهدلوني. يمينة يمينة خرجي. حشمت ما تلوموهاش، دوك يجي خوها وهو يجيبها لكم. تاكلوا شوية كاطو. ما جيناش ناكلوا الكاطو جبنا لكم. يما نوضي نوضي روحي. وراهي اخرجي اخرجي، فتحي يا كلبة، افتحي. قلت لك اخرجي، ها؟ انا ما تسمعيش. سارق وليدي مع الشيطان. ما حبيتيش تزوجي ها؟ هاوليك سارق وليدي مع الشيطان. تبهدلني قدام الناس، بنتي تكلمتي، تحبي يقولوا خواتي يحكموا فيها. بلي فمك. انا صافي ما درت لك حاجة. بلي فمك. اروح. قلت لك خليها. اخرج اخرج وكما تلقاش نقطتك، اخرج. هيا اخرج اخرج اخرج. تديني بالموس. حاضري دوك نوريك، انا قلت لك بلا الموس، ترفدي الموس في وجهك كلبه. راحي. دوك نوريك واش نسوى بلا الموس. تعرق. يا خو عندهم نسايق تكون بلاد صغيرة شوي كبير برك اليوم.